يابا عندنا الشعل بحمر، طيرة وفحل. الطيرة يجي بيها حاجب وترشية، والفحل بس ترشية، يعني اثنيناتهم تراجي. وذيل احمر صافي ما بي لا بياض لا هاي. 5 ب5. حلوات. باع الفحل قطعة واحدة الفحل، يعني شي عجيب. سيدني استراليا بيها هيجي طيور، يعني والله العراق مطلع طيور حلوة. عاشت ايدك يا عراق. روح.